ملي تعرفت على صحاباتي كل عام كنديروا حفيله صغيرة باش كنحتفلوا بالصحبه ديالنا، وكل عام كتجيب النوبة في وحده فينا باش كتصايب لينا الكاطو. وانا صايبت لهم واحد الكاطو رائع في المذاق وبلا فران. واش في اخباركم بانني نسيت واش نوبتي هادي وتفكرت حتى جيت ونزيدكم الكوزينة مرونة، وخصني نصايب الكاطو، خصني نعس، وخصني نديرو في الثلاجة باش غدا يبرد ونديه معايا، حيت الكاطو طلع واعر. المقادير غتلقاوهم لتحت. ضربت الكريمة مزيان مع شوية ديال العسل حيت صحاباتي تياكلوا healthy الله يخليكم. زدت الماسكاربون اولا الجبن وخليت داكشي كامل حتى كيطلع مزيان مع بعضياته. هنايا زدت البسكوي اللي كنفزقو في الحليب وكنديرو نيشان في الطبق ديال التقديم. la crème ديالي من بعد ما طربتها مزيان، وهنايا غادي نزيد عليها الفخومبواز اللي غير درتو غير بالفرشيطه، غير معستو بالفرشيطه، وشوية ديال la crème pistache، طبقه ديال البسكوي، طبقه ديال la crème، طبقه ديال ال coulis ديال الفخومبواز. تقدروا طيبوا الفخومبواز وديروا فيه coulis، mais انا حيت كنت زربانه غمقت عليهم بهادي. ولكن شوفوا راجا رائعة والله حتى جا واعر، حتى هما عجبوهم. الطبقة الاخرى دهنتها ب la crème، فينيتها مزيان مزيان، حلقت عليها تقولوا شريتها من ال pâtisserie. قديتها مزيان ودرت لها les framboises ودرت ليها اوراق الذهب، بغيت نقول درت ليها طاقة الثراء. زدت les framboises ونعينيعات وزدت اللوز effilé في الجناب وغمقت عليهم واحد الغمقه عالمية حيت صحابهم الشريفة. دابا قولوا لي شحال من عام وحنا مصاحبين؟